السلام عليكم، صباحكم بالخير. Alors كما عودناكم FDC Trek، ان شاء الله نروحو نديرو randonnée اسمو هذاك cascade ايفانسو. Pour le moment رانا في القل، دائرة القل. ها ما شاء الله، petite belle ville جاية في la côte بين سكيكدا وجيجل، هي تابعه لولاية سكيكدا. Attention برك، ما حاجة. لا لا، هي حاجة ما trompe. Guide ما شاء الله. ورانا دوكا exactement؟ رانا في رايحين درك الشلاله تافنسو. ما شاء الله. من هنا برك قريب، مشيت ربع ساعة ولا 10 دقائق. رانا. سلام، بخير، صحة coucou. والله you are the last man. شلبي destination وين دركا؟ Bon، بعد ما رحنا لبلدية قنواع، القرية هذه يقولها فنسو اللي فيها هذه ال cascade، يعني تمتعنا ما شاء الله يعني بمناظر يعني خلابة، وقصرنا ودرنا des souvenirs ان شاء الله، و ça fait un grand plaisir. ونتمنى يعني الناس يجيو يحوسوا بلادهم ويبروفيتيو. دركا destination تامانارت، شاطئ تامانارت، ان شاء الله نديرو bivouac ثما. السلام عليكم شباب، مانيش نهدر معاك انت. لا لا لا، ندرح انت، ماكش تاع صح، تاع قجمه. هاي عند الطالب، اعطيله القهوة الطالب. الاول مليح والثاني مسكر. وانا شتي عجبني الاول. هذيك الروعة، هذا شاطئ تمانارت. شوف الله يبارك، شوف كيفاش يعني vraiment يعني حاجة extra magnifique. شوف ما شاء الله، يعني تجي هنا تشم ريحه الورد، تشم ريحه الصنوبر البحري، ما شاء الله. شكرا وبارك الله فيكم.